بدأ رمضان وانقضى أول يوم من رمضان، سبحان الله انقضى بشكل سريع جدا. والأولين يقولون لا تحسب شهر مضى منه يوم، يعني أول ما يدخل الشهر تلقى نفسك وصلت آخر الشهر بشكل سريع وانت ما تدري. سبحان الله العظيم. يقولون من أول يسر على الأيام على الحي، وكلها فترة بسيطة وتمشي الأيام ويقولون لك بكرة العيد. سبحان الله العظيم. الأيام هي الأيام بتمشي، ولكن إيش هو الشيء اللي المفروض إحنا نسويه ونجتهد في هالشهر المبارك ونفوز بأجر هذا الشهر العظيم، خاصة في ليلة هي خير من 1000 شهر وليلة القدر. طيب خلال أيام هذا الشهر المبارك هل بنجتهد ونقدم كل ما لدينا من جهد وحرص على أداء الواجبات في هالشهر المبارك اللي يختلف عن باقي الشهور في طلب الأجر العظيم